أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات नेक बराबर का लगा إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها. الله سلمك الله يا سلام ما شاء الله. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. جيد. ايوه
بل الظالمون في ضلال مبين. الله الله. حفظك الله يا سلام. خالدين فيها وعد الله حقا وعد الله حقا مصري قراء خلق السماوات بغير عمد ترونها. هذا الجمال، الله يزيدك جمالا وحسنا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. بك الله يا سلام. خلق السماوات
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة أيمن سلامة. ما شاء الله يا شيخ. أداؤك جميل والله. الله يفتح عليك. شيخ عظيم. نعم. كأنه. نعم. ما شاء الله جميل ما شاء الله. ذوق جميل. صلى الله عليك. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. فاروقي شبيه ما شاء الله. شبيه فاروقي يا شيخ. يمكن نقله دايف عليك ما شاء الله. دايرة هو يا أخي. فأروني ماذا خلق الذين
أطيقوا الله أطيقوا الله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. الله ذوق جميل الله. سلمك الله يا شيخ سلمك الله. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. نسيتنا جميعا ما سمعنا. يسر الله عليك الله يفتح عليك. إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. لست صدورنا بأحسن تلاوتك. الله يحفظك من جميع البلاء.
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. أحسن أعد علينا بفضلك. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. وإن يسري بالله. أحسن المقامات أديك والله. واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها نعم نعم فلوت كما كان حقها. الله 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 يزيدك حسنا. إن الله لطيف خبير. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. الله كما هو. نعم والقمر إذا تلاها. الله الله Ложка в ложку.
ما شاء الله يا شيخ. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء الآن نعم. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها الشيخ عصام أيمن سلامة. الشيخ عصام أيمن سلامة. أنسيتنا الشيخ شحات والله. والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها صوت داود حديث. فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يسري قراء يسري قراء يسري قراء. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. نعم نعم. قد أفلح من زكاها وقد خاب
تكبير. بالله سلامات دلت ما اختلفش. فكذبوه فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. لا حجاج حياك الله وبياك الله، حفظك الله من العين. ذكرتنا شيخنا والله ولله الحمد كأنه بسم الله الرحمن الرحيم لا نعم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. تكبير تكبير. الشيخ عصام أيمن سلامة يسري قراء. بسم الله الرحمن الرحيم. مجمع القراء والله وجدنا. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما
الله العظيم. حياك الله وبياك.